صرنا ننطر حتى تفيق تتسمعنا شي خبرية. رياض كرم أغلى صديق عزيز كتير علي. طروب، بدنا نسمع شوية أغاني هيك، الناس مشتاقين يسمعوا من أرشيفك أغاني. شو رأيك نختار لهم كم غنية نهديهم إياها وأنت تسمعيهم كمان؟ يلي كلامك زي الشق، يسلم عمرك يلي الشوق في عيونك منور بساتين ورد. يسلم عمرك، يسلم عمرك، يسلم عمرك، يسلم عمرك، يسلم عمرك، يسلم. يسلم عمرك لما تغني على أرغولك، لما بتبدر أمل العمر مع مواويلك. يسلم عمرك لما تغني على أرغولك، لما بتبدر أمل العمر مع مواويلك. يلي مليت الدنيا أماني، يلي زرعت شوق في كياني، يلي مليت الدنيا أماني، يلي زرعت شوق في كياني. وصبح بيني وبين الحب مليون عهد. يسلم عمرك، يسلم عمرك، يسلم عمرك، يسلم عمرك، يسلم عمرك، يسلم. يسلم عمرك، يسلم عمرك يلي كلامك زي الشهد. يسلم عمرك يلي الشوق في عيونك نور بساتين ورد. يسلم عمرك، يسلم عمرك ويطول عمرك يا ست طروب. شو هالاغاني الحلوين هول؟ أنا مبسوطة لأنه يمكن كتير في ناس ما بيعرفوا الأغاني. يعني عم نكتشف إنه الست طروب غنت كل الألوان. الحمد لله، الحمد لله. ومع رياض كرم رح نكشف لهم كل أغاني الست طروب، وبكره بصيروا يقولوا بدنا هن هالأغاني. إذا حسيتي إنه في ناس ما بتعرفك بتزعلي؟ لا، ما هيك مرقتي وشفتي ناس ما بيعرفوك من الجيل اللي ما تابعك أو شوف الجيل الجديد ما كله حيعرفني. وهذا الشيء ما بيزعلني لأنه هدول جيل جديد عني أنا، وأنا تركت صار لي أكثر من 20 سنة. إيه، ما كنت عم بتتابعيهم. أيوه. نعم. فلا، الشيء ما بيزعلني هيدا. بس ليه انه في بعض الفنانين مهما يموتوا بيضلوا الجيل الجديد تبعهم؟ يعني ام كلثوم بتلاقي جيل جديد بعده بيسمعها، يعني اعمار صغيرة. إيه، لانه ام كلثوم تنزع لها اشياء كثير، ما وقفوا بس اغانيها. ايوه، وبعدين مثلا مثل روتانا، روتانا عامله كل ليلة، كل ليلة لها سنين لازم ام كلثوم يعني في لها حفلة. فيروز وام كلثوم عاملين لهم مثل خانه مميزة، انه أيوة. فيروز دائما الصبح صح. فهودي بيخلوا الجيل الجديد يفكرون انه يسمعوا. موجودين على طول. صح. بكتب لك على نجم الليل، الحان المرحوم منير مراد. ومنير مراد بفتكر اللحن هيدا كان عنده إحساس وخيال كأنه هو بلبنان، لأنه حس فيها الرتم تبعها مش شرقي شرقي ولا مصري، لبناني أكتر. صح. فهذا اللي حاسسته أنا فيه، وهو كان حاسس هيك. صح. ورياض من اللي بيحبوا الأغنية كتير. كتير بحبها كتير. تفاحة، أنا ستي اسمها تفاحة، الله يرحمها، ستي كان اسمها تفاحة. تفاحة، مشان هيك عم بحب الأغنية. بحب التفاح، تفاح. تاكلي تفاح؟ بتحب التفاح؟ لا طبعا بحب التفاح، في حدا ما بيحب التفاح؟ أنا يعني بحبه بس مش كثير باكله، بحب عصير التفاح أكثر. بس هو مفيد كثير. بعرف التفاح، كل تفاح وعيش مرتاح. لا بقول لك لما بتاكل تفاحة بتبعد عن الدكتور. صح، هيك بيقولوا. هلا اجمالا الفواكه مفيدة بشكل عام. اكيد اكيد. اسمعوا معنا، شوفوا ملا غنية حلوة. كان الكورال حلو، كانوا مطربين الكورال. ايوه، كان اجمل اصوات يردوا، بينقوهم. هذه كانوا ينقوهم بالاذاعات خاصه. سواحة. الله السواحة طروب، رايحة جاية جاية رايحة. بعدك من هذيك المقابلة ما نسيتها؟ لا، لأنك مهضومة. جاية, جاية رايحة. سواحة. دنيا الفرقة ما تسواشي، يا صحبة وعشرة وطريق، فكر حبة ما تنساشي، أيامي لك أحلى صديق. دنيا الفرقة ما تسواشي، بهدي لك نجمة بعيدة، نتلاقى في ليلة سعيدة، بهدي لك نجمة بعيدة، نتلاقى في ليلة سعيدة، تلاقيني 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 حواليك سواحة. نكتب على نجم الليل، ما دقت في بعدك راحة، ما دقت في بعدك راحة، ما تطلق من شجر الليل، نسمة حب وتفاحة، نسمة حب وتفاحة، حلمتك بالله عليك، حلمتك أنا عايشة بيك، قلبي دايب لهف عليك، عطشانة ميتي في ايديك. اندهلي تلاقيني معاك، تلاقيني صابرة وعشقاك، اندهلي تلاقيني معاك، تلاقيني صابرة وعشقاك، تلاقيني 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 حواليك سواحة. بتعود تيجي وتروح زي النسمة الرواحة، وتلاقي قلبي مفتوح، عيني يا عيني نواحة. بتعود تيجي وتروح زي النسمة الرواحة، وتلاقي قلبي مفتوح، عيني يا عيني نواحة. بهدي لك نجمة بعيدة، نتلاقى في ليلة سعيدة، بهدي لك نجمة بعيدة، نتلاقى في ليلة سعيدة، تلاقيني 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 حواليك سواحة. بكتب لك على نجم الليل، ما دقت في بعدك راحة، ما دقت في بعدك راحة، ما تطلق من شجر الليل، نسمة حب وتفاحة، نسمة حب وتفاحة، حلمتك بالله عليك، حلمتك أنا عايشة بيك، قلبي دايب لهف عليك، عطشانة ميتي في ايديك. اندهلي تلاقيني معاك، تلاقيني صابرة وعشقاك، اندهلي تلاقيني معاك، تلاقيني صابرة وعشقاك، تلاقيني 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 حواليك سواحة. بتعدي ليالي وتفوت، أسهر لك ليلة جديدة، والزهرة في مشوار تموت، أزرع لك زهرة جديدة. بتعدي ليالي وتفوت، أسهر لك ليلة جديدة، والزهرة. مشوار تموت، أزرع لك زهرة جديدة، بهدي لك نجمة بعيدة، نتلاقى في ليلة سعيدة، بهدي لك نجمة بعيدة، نتلاقى في ليلة سعيدة، تلاقيني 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 حواليك سواح، بكتب لك على نجم الليل ما دقت في بعدك راحة، ما دقت في بعدك راحة، بطلب لك من شجر الليل نسمة حب وتفاحة، نسمة حب وتفاحة، حلفتك بالله عليك، حلفتك أنا عايشة فيك، قلبي دايم لهف عليك، عطشانة ميتي في إيديك، اندهلي تلاقيني معاك، تلاقيني صبرة وعشقك، اندهلي تلاقيني معاك، تلاقيني صبرة وعشقك، تلاقيني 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 حواليك سواحة. فعلا غنية حلوة. بطلب من كل مشاهدين قناة أغاني وبتعجبني تحاول تدور على الغنية وتضل تسمعها، لأنه الغنية من أجمل أغاني الست طروب. بقد إني أنا بحبها كتير بكل تواضع، وأنا ذوقي حلو. فنان أكيد. والست طروب يعني شو ما غنت حلو، يعني الغنية اللي فينا نقول يعني أقل غنية عندها حلوة، يعني في عندك مثلا أقل وأكتر أكتر حلو، بس كلهم حلوين. الحمد لله كان عندك ذوق حلو باختيار الأغاني يعني. صح، كنت تعرفي تختاري أغانيك. ايه. في كتير فنانين عندهم مشكلة بذوقهم بالأغاني، يعني بيغنوا مثلا 200 غنية بيكون بس عندهم وحدة حلوة. هيدا بيرجع كمان، هيدي موهبة، موهبة الذوق والاختيار، هيدا ذكاء. الحمد لله عندك الذكاء، احساس انه هالغنية بيمشي، بتنجح، بتدوم. صح. فاذا رح نسمع هلا القبلة الاخيرة. سهراتك شو مهضومة يا احلى رياض كرم، طروب.